في هذا الفيديو غادي نعاود لكم على واحد الحامضه اللي هي هذه، شافت راسها في المرايه وهي تبان ليها ليمونه. هذا الحامض سيترون وهذا ليمون اورانج. داكوغ، دونك هذه هي لا موليكول ديال ليمونين. هادو بجوجهم كيتسموا سو سون tous les deux يتسموا ليمونين. دونك علاش سالينا بان؟ باسكو سي ان السين، راه بصح هذا سي ان نوم سيونتيفيك ماشي جبتو من راسي. دونك لا موليكول دو سيترون شافت راسها في الميغوار عطاتها لورانج. داكوغ، دونك بحال قلتو هكا، الليمون شاف راسو في مرايه وهي تبان ليه الحامض. دونك الليمون باللغه العربيه، الحامض شاف راسو في المرايه وبانت ليه ليمونه. دونك شنو الفرق بين الليمون والحامض؟ هو ما يسمى بالينونتيوميري. كيسكو سا فو دير لينونتيوميري؟ دو زينونتيومير هو ليماج ديال دونك دو موليكول وحده ليماج ديال الاخرى بارابور ا ان ميغوار بلون. دونك كما كتلاحظوا هادو دو موليكول qui possèdent un carbone asymétrique à ce niveau-là. Donc tous les deux, ils possèdent un carbone asymétrique. قلنا شنو هو le carbone asymétrique؟ هو un carbone lié avec 4 substitutions différentes. Donc نشوفوا هذا الكربون واش كيحقق هذا الشرط. Donc 1 2 3 وما تنساوش l'hydrogène qui se trouve en arrière. D'accord? ما تنساوش انه راه كاين هيدروجين en arrière. Donc 1 2 3 4 tous les 4 substitutions sont différents. Donc كتقول لي هذا بحال هذا ياك، ولكن الا طلعنا الفوق هذا ماشي بحال هذا، متفقين؟ وهذا ماشي بحال هذا. دونك لينونتيومير بكل بساطه هما دو موليكول وحده ليماج ديال الاخرى بارابور ا ان ميغوار بلون. دونك دابا غنحاولوا نطبقوا دوك لي ريغل سيكونسييل دو كان انغولد بريلوغ. شكون هو لو كربون اللي ياخذ النيميرو 1؟ bien sûr c'est celui-là. Le carbone qui possède le numéro, qui porte le numéro 2, qui va porter le numéro 2, c'est celui-là. علاش؟ لانه هنا كاين عندنا un carbone doublement lié. Donc c'est l'équivalent d'un carbone lié avec deux carbons, un carbone original et un carbone fantôme. هنايا عندنا un seul carbone, donc celui-là il va posséder le numéro 3. Et donc الفلاش ديالنا غادي يدوز من الواحد للجوج للتخوا. هنا هذا نعرفو لامبورطونس ديال هاد الترقيم. دونك الا لاحظتوا هاد السهم فين غادي، واش في عكس عقارب الساعه ولا مع عقارب الساعه؟ دونك غادي في اتجاه عقارب الساعه. لو ميم برانسيب غنطبقوه هنايا. دونك عندنا celui-là va porter le numéro 1, celui-là 2, celui-là 3 et l'hydrogène qui se trouve en arrière 4 bien sûr. Les deux cas. Donc voilà شنو كنلاحظوا هنا، ان فلاش اللي كيدوز من 1 ل 2 ل 3. دونك هذا سي عكس باش كتسالى باس عقارب. هنايا غادي مع عقارب كتسالى بار. دونك هنايا هاد ملي كيكون عندنا ان فلاش اللي كيمشي في لو سونس دي زيغوي دين مونطر عقارب الساعه كنسميوه لا فورم ار. داكوغ، وملي كيكون عندنا في لو سونس انفيرس كنسميوه لا فورم اس. دونك باش تعقلوا على اس و ار وما تبقاوش تشوفوا في الساعه ولا تبقاو تدوروا في يديكم حتى تدوخوا. دونك اس ملي كنبغي نرسمها لاحظوا كنمشي في اتجاه عكس عقارب الساعه. داكوغ، و ار ملي كنبغي نرسمها كنمشي في عكس عقارب الساعه. متفقين معايا؟ دونك اس فاش كنبغي نرسمها كنمشي في عكس عقارب الساعه، و ار كنرسمها مع عقارب الساعه. دونك اوتوماتيكمون الفرق اللي كاين بين الليمون والبرتقال او الماندارين هو الفرق في لينونتيوميري. يعني دابا تقدر تخيل معايا ان هاد الحامضه هادي الا شافت راسها في مرايه غادي تبان لنا ماندارينا. يعني الا بغيت دابا ننتج الماندارين نبقى نوريه راسو في المرايه وندير لا سانتيز ديال الليمون. عجب، ما عرف واش هادشي بصح ولا كيكذبوا علينا.
الفوق. الصراحه كندوخ انا ملي كنشوف هاد اللعيبات هادو كنتلف. Le limonène est constitué de deux énantiomères qui sont utilisés dans l'industrie des parfums. الليمونين منا فاش كتشم شي ريحه بنكهه الحامض او بنكهه البرتقال، فراه لا ماتيغ المسؤوله على هذيك، لا موليكول المسؤوله هي لو ليمونين. دونك هكا نكونوا فهمنا شنو هما لي زينونتيومير. دونك هما دو موليكول وحده ليماج ديال الاخرى بارابور على لوطخ. دونك نعطيو دوطخ اكزومبل دي زينونتيومير. دونك فوالا تو سامبلومون عندنا هنايا هيدروجين، كلور، بروم، فليور. Donc la molécule c'est un carbone asymétrique. Pourquoi? Parce qu'il est lié avec 4 substitutions différents. D'accord. Donc il a شفت هذه راسها في الميغوار tout simplement. PR غيولي هنا، اللي كان اون افون غيبقى اون افون، اللي كان اون اغيير غيبقى اون اغيير، واللي كان الفوق غيبقى الفوق. نزيدو عليها واحد اللعيبه باش تفهموا ان عقارب الساعه الا شافوهم في المرايه يبان لهم عكس عقارب الساعه. دونك الا رسمت هنايا فلاش غادي، هذا فين غادي؟ هذا في اتجاه عقارب الساعه ياك. دونك انا كنبرك على ستيلو مزيان باش تبان لكم ليماج هنايا. دونك كما كتلاحظوا ملي كنقلبها كتعطيني عكس عقارب الساعه. فوالا. Donc tout simplement باش نحددوا لا configuration absolue R ولا S كنديروا ديك النيميروطاسيون بالاعتماد على القواعد اللي شرحناهم في الفيديو اللي فات ديال لي ريغل سيكونسيال دو كان انغولد بريلوغ. Merci de votre attention et courage à tous.